دجاج بالزبادي والكاري، زيت زيتون وبصل وتوم وصدور فراخ وكركم وكاري، قرفة لورو، حبهان، زنجبيل بودر، رشة سكر، بابريكا، ملح وفلفل، معجون طماطم، زبادي، لبن، جوز الهند، عصير ليمون، كزبرة خضراء، فلفل حار حسب الرغبة. هنعملها مع شوية الرز الأبيض. طيب يبقى هنا زيت زيتون، ادي وادي التوم، خليها تشتغل براحتها واحنا مع بعض مورناش حاجه. ده الرز بتاعي، ملح، وكده الفراخ اهي بكل التوابل بتاعتها، بكل التوابل بتاعتها. نسقي بقى الرز بتاعنا اهو، صلى على النبي. كده عندنا لبن، جوز الهند، وزبادي. هعمل لها ايه بقى؟ واساسي حدايا، عصير البرتقال او صابع موز او اناناس، اي حاجه فيها فاكهه يكسر الكاري بتاعي. الكاري مرر، الكاري ممرر. حبيبي يا رسول الله، لازم اي عصير عندك تحطه له. عصير اناناس، عصير برتقال، كده نشيل بس البذر. يلا اهو، بعد كده معلقه طماطم بوريه مش كتير، لبن، جوز الهند، كله يغلي مع بعضه. نشيل بقى كل حاجه من هنا، ملح، فلفل، حبة هنا، نحط الزبادي دي.